السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي. هناخد النهاردة درس جديد من دروس مادة الفلسفة بعنوان الفكر البيئي في الحضارة العربية. هنلاقي إن في الحضارة العربية الإسلامية اهتم المفكرين العرب بالبيئة وأثرها المختلفة على الإنسان، وكان من أهم المفكرين العرب علي بن رضوان اللي هو يعتبر فيلسوف وطبيب مصري. اهتم علي بن رضوان بدراسة تأثير المكان وعناصر البيئة والمناخ على الإنسان، وربط بينه وبين الأمراض والأوبئة اللي بتصيب الإنسان. مثال على كده يا شباب، زي مثلا ان لاحظ الباحثون ان نسبة الإصابة بالبلهارسيا في المناطق الريفية أعلى من المناطق الشمالية بمصر. طيب، تاني مفكر عندنا أو تاني فيلسوف عربي اللي هو عبد الرحمن ابن خلدون، هو يعتبر فيلسوف تونسي مؤسس لعلم العمران. كان من أهم إسهاماته في مجال البيئة إن هو تمييزه أو إن هو ميز بين البيئات الصالحة للعمران البشري والبيئات الغير صالحة ليه. استعرض هنا الأقاليم الجغرافية المختلفة ووضح أثرها على البشر من حيث الأخلاق والمهن والملابس والأقوات والمباني. كمان اتكلم عن أثر الهواء في أخلاق البشر. مثال على كده مثلا يا شباب، إن أهل البدو أقرب للشجاعة مثلا من أهل الحضر، لأن أهل الحضر سعوا للراحة وانغمسوا في حياة النعيم والطرف. ده طبعا مثال بيقرب فكرة أو صورة عبد الرحمن ابن خلدون للبيئة.